हमारे जो मेहमान ख़ुसूसी हैं, मारूफ आलमी शोहरत याफ्ता कारी शेख अहमद सलाह अब्दुल्ला, अब मैं उनको दावत देता हूँ। अदऊ ली फ़ज़ीलत शेख अल-मुक़री शेख अहमद सलाह अब्दुल्ला मिन मस्र, फ़लियतफ़द्दल मशकूरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. سبحان الله. عينا يشرب بها عباد الله
تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما. الله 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 ما شاء الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام. 'على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حبيبي ما شاء الله. حبيبي ما شاء الله. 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 ما شاء الله.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما إنما نطعمكم لوجه ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله ما شاء الله. قوة إلا بالله. جميل. أحسن. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله يزيدك. ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم ما شاء الله ما شاء الله جميل جميل أحسنت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله نورت قلوبنا ما شاء الله فرحت قلوبنا ما شاء الله أحسنت أحسنت إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم
فوقاهم الله شر ذلك اليوم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا جميل جميل. مرحبا مرحبا. الله يفتح عليك. ما شاء الله. اللهم زد وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة وجزاهم بما صبروا جنة وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا وجزاهم بما صبروا جنة
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. صدق الله العظيم. الفاتحة.